بند 9-11 تطبيقات على تغير النسبة المئوية. عادة ما يحتاج المستهلكون إلى دمج النسبة المئوية للتزايد والنسبة المئوية للتناقص. مثال أول: رفعت إحدى الشركات الطيران أسعارها بنسبة 15%، ثم منحت هذه الشركة موظف فيها خصما يبلغ 15%، فكم ستدفع إحدى الموظفات في هذه الشركة ثمنا لتذكرة كان سعرها 179 دينارا قبل ال 15% الزيادة؟ إذا نلاحظ عندنا زيادة 15% ومن ثم خصم بمبلغ 15%. طبعا راح يكون عندنا السعر النهائي، وهو عبارة السعر النهائي وهو عبارة عن ثمن التذكرة، ثمن التذكرة بعد الخصم بعد الزيادة. طبعا عندنا السعر النهائي حق ثمن التذكرة بعد الزيادة. راح يكون عندنا قانون وهو السعر الأصلي. السعر الأصلي راح يكون عندنا طبعا زيادة السعر الأصلي ضرب 100% زائد 15%. السعر الأصلي عبارة عن 179 ضرب 100% زائد 15%. طبعا راح يكون عندنا 150 115. إذا 100 زائد 15 راح يكون عندنا 115%. طبعا 179 ضرب طبعا 115 تقسيم 100 حولها صورة العشرة راح يكون عندنا 1.15. راح يكون عندنا 1 صحيح و15%. طبعا بالآلة الحاسبة راح يكون عندنا 205.85%. طبعا هذا دينار راح يكون هو ثمن التذكرة بعد الزيادة. نلاحظ ان في خصم، اذا راح يكون عندنا ثمن التذكرة بعد الخصم إذا راح يكون عندنا السعر. طبعا راح يكون عندنا السعر النهائي وهو السعر التذكرة بعد الزيادة. طبعا هذا السعر التذكرة بعد الزيادة ضرب 100% ناقص الخصم ناقص 15%. إذا سعر التذكرة طلعناه موجود عندنا فوق، راح يكون عندنا 105.85% ضرب طبعا 100 ناقص 15 راح يكون عندنا 85. طبعا نحولها للصورة العشرة راح يكون 85%. إذا راح يكون عندنا السعر بعد الزيادة في النسبة 85%، 85 من 100. إذا راح يكون عندنا بالآلة الحاسبة 174 صحيح فاصلة 970. راح يكون هذا عندنا الناتج التقريبي، راح يكون عندنا دينارا وهو ثمن تذكرة بعد الخصم. المثال الثاني ابدأي 100 ثم أوجدي كل نتيجة حيث أن الزائد تعني تزايد ناقص تعني تناقص. طبعا راح يكون عندنا السعر هو 100 رقم 1 زائد 50%. إذا راح يكون عندنا بما أن النسبة راح تكون، إذا النسبة تساوي عندنا 100% زائد 50%. إذا راح يكون عندنا 150%. إذا راح نحولها إلى الصورة العشرية 150 على 100 راح يكون عندنا 1 صحيح و5 من 10. راح تكون هي النسبة. بما أن العدد هو 100 إذا راح يكون عندنا 100 ضرب طبعا هو الناتج 100 ضرب النسبة راح يكون 1.5 من 10 يساوي، إذا راح يكون عندنا 150 هو الناتج. وأيضا 150 بعد الزيادة 50% هم راح يكون عندنا زيادة 50%، راح يكون نفس النسبة راح يكون 1.5 من 10. إذا راح يكون عندنا 225. إذا راح يكون عندنا زيادة ثم زيادة 50% وثم 50% زيادة. رقم 2 إذا كان عندنا
خصم 80% للعدد أو للسعر 100. إذا راح يكون عندنا نسبة الخصم، طبعا لازم نطلع نسبة الخصم. نسبة الخصم إذا راح يكون عندنا 100% ناقص 80%، طبعا المعروف راح يكون عندنا 20%. طبعا 20% أحولها إلى راح يكون عندنا 2، أحولها إلى صورة العشرة، راح يكون عندنا 2 من 10. بما أن العدد هو 100 مضروبة في 2 من 100، إذا راح يكون عندنا طبعا 100 ضرب 2 راح يكون عندنا 200، عندنا منزلة 10 راح يكون عندنا 20، إذا هو راح يكون الناتج 100 بعد الخصم 80%. نلاحظ أن 20 هم فيها زيادة 40% زيادة، إذا راح نلاحظ هنا عندنا، إذا نلاحظ 100% زائد 40%، طبعا هذا راح تكون النسبة راح تكون عندنا 50%. إذا نحولها إلى صورة العشرية راح يكون عندنا 5 صحيح. إذا 20 اللي هي بعد الخصم راح يكون عندنا 20 ضرب 5 راح يكون عندنا 100. المثال الثاني، توجب على مديرية تعليمية أن تخفض عدد موظفيها بنسبة 10%. إذا كان عدد موظفي المديرية قبل تخفيض العدد هو 2000 موظف، فكم سيصبح عددهما بعد التخفيض العدد؟ طبعا راح يكون عندنا عدد الموظفين بعد التخفيض يساوي، وهو عبارة عن العدد قبل التخفيض ضرب 100% ناقص 10%، وهي عبارة عن الخصم. إذا راح يكون عندنا عدد الموظفين بعد الخصم بعد التخفيض، طبعا نستخدم القانون، يساوي العدد قبل التخفيض ضرب 100% ناقص نسبة الخصم وهي 10%. إذا العدد قبل التخفيض راح يكون عندنا 2000 ضرب طبعا 100 ناقص 10 راح يكون عندنا 90%. طبعا 2000 راح تنزل كما هي، 90% نحولها للصورة العشرة راح يكون عندنا 9 من 10. طبعا 2000 ضرب 9 من 10 راح يكون 1800 موظف راح يكون بعد التخفيض. بأي نسبة مئوية ستزيد المديرية من عدد موظفيها كي تعود إلى العدد الموظفين الأصلي؟ إذا لازم نطلع مقدار التزايد. إذا راح أطلع النسبة المئوية التزايد لازم نطلع مقدار التزايد. طبعا مقدار التزايد عبارة عن القديم ناقص الجديد. طبعا القديم راح يكون عبارة عن 2000 ناقص الجديد 1800، إذا راح يكون عندنا 200 موظف. طبعا هذه هي نسبة الزيادة. بما أن النسبة المئوية للتزايد إذا عبارة عن مقدار التزايد، إذا مقدار التزايد على القديم ضرب 100. مقدار التزايد 200 على القديم 2000 مضروبة في 100. طبعا راح يكون عندنا اختصار، إذا راح يكون 2 على 20 ضرب 100. طبعا هم راح يكون عندنا بعد اختصار، إذا راح يكون عندنا 1 ضرب 10، إذا راح يكون عندنا 10%. إذا راح يكون عندنا الناتج النسبة المئوية هي 10%.